يلا. وتريه والوتريه والوتريه والهوائيه. المهم اليوم فالآلة جدا بسيطة، تحتاج عبارة عن قلم soft uni ball، تعوج الراس مالته، مجر يكون اهم شيء معاكس. الخطوات: تعوج راس القلم مثل ما قلنا، تحط القلم على الحافة يكون بيها هواء من جوا. صور ابني، هواء من جوا عمود يطلع الصوت. ارجع. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال وادي. هسه يكون واحد شنو؟ يكون واحد بق مرافق لل bass. Any bass. طبعا بالمناسبة الصوت يدرج، اسمع. حسب الطبقة والنغمة التوافقية اللي تتناسب مع الأغنية. بس بما أننا قلنا همج ونحب الأغاني الشاعرية جدا، فنحطه على الحافة الأخيرة. فرط القلم انكسار. شكرا.